السلام عليكم. جمعية تعاونية كوروزا لتنمية المرأة القروية، حنا واحد التعاونية ما بين التعاونيات في مدينة ورزازات. كنت عضوة في واحد الجمعية في دوار إسفوتاليل، حي إسفوتاليل، وكنت ديك الساعة كمستفيدة من جمعية روزا من المعاز، وتم خدمنا مع جمعية روزا وشدينا معاها المعاز وخدامين معاها، ومن ثم كسبت التجربة باش نخدم معاهم في تعاونية كوروزا، وسهل الله وخدمت مع تعاونية كوروزا كمتعاونة وخدامة معاهم، شدينا المعاز وكدخل لتنمية المرأة القروية، ومن ثم خدامين في التعاونية كنجمعوا الحليب من عند العيالات في الدواور وكنخدموا عليه على حساب الجبن، جميع الانواع ديال الجبن، والله يسهل على اللي دار سباب لهذه التعاونية كداخل العيالات ديال ورزازات، دخلوا لهم واحد المدخول. المهم استفدوا العيالات الحمد لله، باعوا وكدا يدفعوا الحليب وتيتخلصوا الحليب فوقيتو وعندهم واحد المدخول. المهم تحسنات الحالة ديالهم، والله يسهل على هاد الصحفيين حتى هما اللي جاو وشجعونا وشجعوا كاع النساء ديال مدينة ورزازات وديال المغرب كامل جميع الجهات. والحمد لله حنا فرحانين على هاد التعاونيات اللي جايين عندنا، مرحبا بهم، وحتى حنا مرحبا بنا عندهم هنا في مدينة ورزازات. وكنشكر جميع أعضاء جمعية روزا اللي تسهروا على هذا المشروع وخدامين عليه حتى لدابا، والحمد لله.